بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو النهارده يا جماعه اللي هكلمكم فيه عن حاجه مهمه جدا وحاجه احنا كلنا هنستغرب بيها، بس لو قلبك ضعيف بلاش تخش تتفرج على الفيديو ده، عشان احنا النهارده هنشوف حاجات احنا يعني بتبقى حاجات بسيطه جدا بس ممكن تضرنا وتسبب مشاكل في الموتور بشكل كبير جدا، نفس ما هنشوف دلوقتي مع بعض. جاي لي المكنه دي قفشه نفس ما احنا شايفين كده. بصوا يا جماعه البستن طلع عامل ازاي. دي 180 موديل 22 تمام. البنز قفش في قلب الحدافه اهون، طالع بالشكل اللي احنا شايفينه ده. البستن طالع بالشكل ده، قاعدة الصبابات طالعة بالشكل ده. هات صباب المكسور يا ابني. السلندر طالع مكسور او مشروخ بالشكل اللي انا شايفينه ده. هنا كده اهون، ادي هنا في شرخ طالع بالشكل اللي انا شايفينه ده. طيب ده كله بسبب ايه بقى؟ يعني المشاكل اللي حصلت دي كلها والموتور اللي اتكسر ده كله بسبب ايه بقى؟ مش هتصدق. نبص هنا مع بعض. ادي الصباب اللي مكسور، فك العدد. بصوا يا جماعه بسبب ايه بقى؟ بسبب ان الموتوسيكل الجنزير سف كيس وخده على الترس الامامي، والكيس ساح ودخل بين الجلبه وبين الألسيه في الجزء ده، صفى منه الزيت كله، زيت المكنه كله اتصفى. وطبعا هو ماشي الموتوسيكل بيجيب زيت ومشي عليه. نبص هنا مع بعض نشوف الكيس على فردة الكاوتش. شايفين يا جماعه الكيس ده؟ الكيس اهو، زي ما احنا شايفين الكيس اهو. طبعا الكيس اتفتفت من الجنزير ودخل زي ما قلت بين الجلبه وبين الترس، وده طبعا ادى لتصفيه الزيت من الموتور من الداخل، وصاحب البايك مشي بيه. يا جماعه اي زيت بيجي من اي جزئيه في الموتور غلط ان انا امشي عليه. لازم احل مشكله الزيت اللي بتيجي من اي تسريب من اي جنب في الموتور. لازم اللي انا احل المشكله دي، لان دي زي ما قلت هتضرني وهتوصلني للدرجه اللي احنا شفناها مع بعض. موضوع البستن يا جماعه اللي اتكسر والحدافه اللي قفشت دي يا جماعه، البنز قفش في قلب الحدافه. طبعا ده ان شاء الله احنا هنعمله. لكن توعيه يا جماعه، اي حاجه بتجيب زيت بشكل كبير لازم على طول اروح لاقرب فني واوقف البايك واروح لاقرب فني اكشف على اشوف الزيت ده يجي منين واكشف عليه. انما بالنظام اللي احنا عملناه ده اللي هو مشي بيه ده طبعا زي ما قلت ان ده اكبر ضرر وادى معاه لعمره في الموتور بالشكل اللي احنا شايفينه ده، بسبب كيس دخل وهو كان بيجيب زيت، هو مشي عليه لفتره طبعا سافر بيها وهي بتجيب زيت، وده طبعا من اكبر الاضرار. يبقى زي ما قلنا النصيحه عليكم ان انت لو الموتوسيكل بيجيب زيت من اي جنب لازم اكشف عليه قبل ما اتحرك بيه، وممنوع ان انا امشي مادام الموتوسيكل بيجيب زيت. كده يا جماعه ده كان فيديو النهارده ليكم. لو عجبكم الفيديو اشتركوا لايك وتفعيل الجرس.